فقال له ايه؟ قال له وكم من مريد للحق من للخير لا يدركه. سيدنا ابو موسى الاشعري احد الايام دخل على سيدنا عبد الله بن مسعود، وكان من اعلم الصحابه في تفسير القران والسنه وهدي النبي صلى الله عليه وسلم. قال له انت رحت المسجد؟ قال لسيدنا عبد الله بن مسعود. قال له رحت المسجد؟ قال له لا. قال له يعني، قال له ليه، في حاجه في المسجد؟ قال له يعني انا لسه جاي من المسجد فرايت امرا يعني انكرته، حاجه استغربتها ولم ارى الا خيرا، يعني انا شفت حاجه غريبه بس ايه حاجه كويسه. قال له هي ايه؟ قال له ان طال بك عمر تراه، انت لو دقيقتين وصلت الجامع تعرف. سيدنا عبد الله بن مسعود راح مع المسجد، كان وقت الصلاه، فدخل فاذا الناس حلق موجودين، ايه حلق في المسجد، وواحد قاعد وسط الحلق وكل الناس واخده حصى، كان المسجد في الوقت ده حصى، مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، وماسكين الحصى يقول لهم ايه؟ كبروا الله 100، فيقعدوا يكبروا، احمدوا الله 100 فاحمد، سبحوا الله 100، شغالين بهذه الطريقه. طوف لهم في نص الحلق سيدنا عبد الله بن مسعود، قال لهم ايه؟ انا عبد الله بن مسعود صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، والله لقد جئتم ببدعه ظلمه ولقد فقتم اصحاب محمد علما، اللي انتوا بتعملوه ده ليس على هدي النبي صلى الله عليه وسلم. خلاص، في ناس بتقول الهيئه تحلق، وفي ناس بتقول التحلق والعد، في كذا حاجه، لكن طبعا عبد الله بن مسعود ادرك حاجات كده مش طبيعيه في اللي بيعملوه ده احنا ما بنعملش كده، اللي هم الصحابه. فواحد قال له ايه؟ قال له ما اردنا الا الخير يا ابا عبد الرحمن. فقال له ايه؟ قال له وكم من مريد للحق من للخير لا يدركه. مش كل واحد يقول لك لا بس انا نيتي سليمه، لا يقبل من عمل الا اخلصه واصوبه. اخلصه يعني نيتك سليمه، واصوبه اي على هدي النبي صلى الله عليه وسلم. طب نيتك سليمه ومش على هدي النبي صلى الله عليه وسلم، هيرد في وجهه. طب واحد يقول لك ايه؟ خلاص نشوف النبي كان بيعمل ايه ونعمله بالظبط، قد يرد ليه؟ لانه كده هو ايه؟ صواب، بس ايه؟ قد يكون غير خالص لوجه الله عز وجل. اول من تسعر بهم النار ثلاثه: شهيد ومتصدق وعالم. الثلاثه دول عملوا هيئه العمل الصواب اللي هو هدي النبي صلى الله عليه وسلم، فده جاهز زي ما النبي جاهز، وحفظ القران وعلمه الناس زي ايه ما النبي امر وبتاع. طب امال فين؟ من اين اوتي هذا الرجل؟ من قبل ايه؟ خلاص. فكلام الفضيل بن عياض من ائمه المسلمين يقول لا يقبل من عمل الا اصوابه واخلصه. اخلصه يعني خالص لوجه الله تعالى، واصوابه يعني على هدي محمد صلى الله عليه وسلم.